بعض الشباب هذا كي ننصحهم اللي يتناول مثلا المخدرات، نقول له اخي الكريم حبيت نسقسيك برك، لازم تهضروا باللغة تاعهم. حبيت نسقسيك وعلاش راك تتناول المخدرات؟ علاش راك تعمل راسك؟ علاش راك تشرب الدواء؟ علاه؟ مريض انت؟ ماشي مريض، بصح علاش راك تشرب؟ كامل كاع جواب واحد، واش يقول لك؟ يقول لك شيخ باش ننسى. واش تنسى؟ ننسى ما كان خدمة، ما كان دار، ما كان زواج، ما كان صح، ما نكذبوش ما كانش. صاحبك علاش ما كانش؟ الله راه انت لم تطرق اسبابها، عباك شكون يعطيك الزوجة والسكنه والدار دراهم؟ هو الله. وفي السماء رزقكم وما توعدون. اصلح ما بينك وبين الله ترى من الله العجب. وهو الذي قال ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. سبحان الله، حنا يوم صباح ربي يكفر بالله، يسب ربي، يسب الله. شتو أفن تاع تسب الله؟ شتو بيانات ذكور وإناث. هذا والله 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 يا إخوان غير عيش الشقاء طول حياته ما لم يتب إلى الله.